كمان وكمان لازم تسيفوا هيدي الوصفة وتعملوها بشهر رمضان المبارك، لأنه على قد منا بسيطة هالشوربة صدقوني على قد منا طيبة. بشوية زيت زيتون وقطعة زبدة بنقلي بصلة مفرومة ناعم بس تدبل بحصين من الثوم المهروسين. بدنا مجمعين من الذرة منغسلهم، منشيل شوي منهم على جنب ومنرجع منضيفهم ومنقلب كتير منيح. ملعقتين كبار من الطحين وكمان منقلب. بدنا بودرة مرق الدجاج، فلفل أسود، زنجبيل بودرة، بنغمرهم بالمي السخنة وأكيد منملح، منغطيهم بتركهم ليستويوا، ما بياخدوا معنا وقت كتير. من بعدها بنرجع بنطحنهم ومنرد عليهم شوية الذرة يلي سبق وشلناها على جنب، 3/4 كباية كريمة للطبخ وبس بتكون صارت جاهزة عنا. خطوة اختيارية، إذا بتحبوا بتعملوا هيدي الصوص، حصة صغيرة من الثوم المهروس، بصل أخضر وصويا صوص. حبيت كمان إني أضيف الكروتون من بنينة، كتير طيبة معها. وهيدي هي الصوص يلي كمان حضرناها، ولا أشهى وأسهل من هيك. بنصحكم تجربوها وتخبروني، وألف صحة على قلبكم.